السلام عليكم، معكم هادين من قناة هادين دي زاد. اليوم غادي ندير لكم وصفة البسبوسة. نبداو بسم الله ونخدمو السيرو باش يبرد. نحتاجو فيه كاس سكر، 2 كاس ماء، طرونش سيترون نديروه يغلي 10 مينوت ونطفو عليهم. وللبسبوسة نحتاجو 2 بيض، نضيفو لهم كاس إلا ربع شوغر ونخلطوهم، ونزيدو لهم كاس إلا ربع حليب ونزيدو نخلطوهم جيدا. ونضيف نصف كأس زيت وملعقة صغيرة فانيلا. وأختي الصغيرة راح تشاركني في الوصفة. بعد اللي خلطت المكونات جيدا زدت لهم كأس ونص من السميد الرطب وخمارة كيميائية ونخلطوهم مليح. ساعدتني فيها ماما لخاطرش ما قديتش نخلطهم مع بعض. نحط الخليط تاعنا في صينية مدهونة بالزبدة ومرشوشة بالفارينة باش ما يلصقناش البسبوسة، ونوصلوه في كامل الجوانب. وندخلوه في الفرن على 180 درجة. كي طيب من تحت نحمروها من الفوق، كي نخرجوها مباشرة نسقيوها بالسيرو اللي يكون بارد. ونسقوها في كامل الأطراف. ونقلعوا هذيك الطرونش تاع السيترون، ما نخلوهاش تهود مع السيرو. وانا زينتها بالكونفيتور تاع المشماش والكوكونات، وكل واحد يزينها كيما يبغي. وعاونتني ماما فيها باش تجي شابة من الفوق. والوصفة جات ناجحة 100% وبنينة، وكملناها في دقيقة. والوصفة من عند طاطا أم وليد، نوجه لها التحية ونقول لها نحبك بزاف. ننصحكم تجربوها، ما غاديش تندموا عليها. وصفة شابة وسهلة. ومن بعدها نقطعوها على مربعات ونحطوها في طبسي. ودوقت صديقتي أماني من البسبوسة وعجبتها بزاف. وإلا عجبكم الفيديو خلوا لي تعليق وسلام.